ده بوبو ما بيعجبوش العجب. يا اختي بطه جبت لك احسن اكل. بطه والريحه دي، ده كله رز وذره وقمح، انا عايز لحمه. انا كلب مش بطه يا عم، ارحمني. كلبك مش بطه، عشان كده فارمينا بتقدم لك ان ان دي دراي فود اللي بيعتمد على 98% بروتين حيواني، وده افيد لصحه كلبك واسهل في الهضم. ايوه كده فارمينا، ده كله لحمه. يا سلام، هو ده الاكل التمام. دلوقتي والاول مره في مصر فارمينا بتضمن لك ان كلبك هياكله كده كده، ولو ما كلهاش ليه ما ترجعهاش. 100% ضمان من ايجي بابي.